إذا تعرضت للدغة قنديل البحر، استخدم هذه الطريقة السرية لتخفيف الألم، لكن أولاً إذا كنت تحب والديك اترك إعجاباً واشترك. حسناً، يتعرض الكثير من الأشخاص للدغات قناديل البحر خلال فصل الصيف، لكن لا يعرف الكثيرون ما يجب عليهم فعله في هذه الحالة. في كثير من الأحيان يحاول الناس غسل المنطقة المصابة بالماء العذب أو الرمل أو حتى البول، لكن هذا لا يؤدي إلا إلى إعادة تنشيط السموم. إذن ماذا يجب أن تفعل؟ أولاً، قم بإزالة بقايا قنديل البحر باستخدام الملقط أو بطاقة الائتمان، ثم اغسل المنطقة بماء البحر أو الخل أو الماء الساخن حتى يهدأ الألم. وأخيراً، احفظه بعيداً عن الشمس. تذكر، إذا كنت لا تزال تشعر بالألم، قم بزيارة الطبيب على الفور.